مساء الخير احبائي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا الفيديو تاع اليوم. انا نرحب بكم على قناتي، قناه غوسيكلار هاند ميد دي اي واي. نقول لك اذا كانت هذه اول مره تفضل القناه شارك في القناه وفعل خاصيه الجرس، لانه عندنا افكار ابداعيه وحصريه في الديكور والاشغال اليدويه والتدوير الفني. إذا الفكرة تاع اليوم، العديد من الأخوات كانوا طلبوا مني صناعة الشموع. دونك أنا فضلت ندير لكم شموع بمواد طبيعية، يعني تعرفوني بلي نحب المواد الطبيعية، لأنه الكثير من الشموع اللي راهي في الأسواق تاعنا ما تغلطوش مخدومة بالبارافين، هادوك لي باستيل بيوضة. يعني حتى كاين دي زارتيزون يخدموا بهم، وهادوك لي باستي هادوك ماشي سي با دو ووكس، يعني ماشي شمع حقيقي، هو يعني مستخلص من البترول، دونك مادة كيميائية. راح نعطيكم تاني أفكار يعني كيفاش الشموع هذه تقدر تكون مشروع ناجح، يعني من المنزل للسيدة فوالا، ولا يعني حتى تكون هدايا يعني في المناسبات تاعنا. وعلاش يعني ما نخدموش هدايا بيدينا يعني، ونزيدو شوية يعني أشياء أخرى ونقدموها يعني كهدية، سواء في عيد الأم ولا في أي مناسبة يعني نجاح ولا. دونك راح تشوفوا معايا هاد الأفكار كيفاش تقدموا الشموع تاعكم. دونك الشموع تاعي أنا كيما قلت لكم راح تكون هنا الهدية تاعكم، يعني تقدروا تغيروها كيما تحبوا، يعني واش تحطوا فيها لداخل. المهم يكون محطوط يعني تكون محطوطة شموع ولا صابون يعني خدمتوه بيديكم فوالا. دونك كيما قلت لكم الشموع تاعي اليوم خيرت لكم لعشاق القهوة يعني دائما نقول لكم وانا منهم. راح تكون بالاباز دو كافي، دونك راح نستعملوا لي غران دو كافي، راح نستعملوا القهوة المرحية تانيت باش نعطروا بها الأتوال دانيس، نجمة الأرض مرحية، القرنفل، يعني هذه المواد الطبيعية تاعنا اللي استغنينا اليوم عليها وعوضناها بروائح كيميائية هي في الحقيقة، يعني خاصة إذا كان الجو يعني مغلق في المنزل راح تشموا مواد كيميائية على ديك طبعا كيما راه نشوفوا أمراض الحساسية. دونك استعملت أشياء بسيطة حتشوفوها معايا، يعني كيما هنا استعملت باش نلون هاي ليك ووكس، شتو واش مكتوب فيها الشموع، يعني هاد الألوان تاع الشموع تاع الأطفال. استعملت بقايا شموع كانت عندي، استعملت كؤوس مسترجعة، بلارات يعني وأوعية زجاجية مستعملة كذلك راح نوظفها. دونك الشموع تاعكم راح تحكموها تهرسوها بهاد المطرقة، وإلا بالسكين عادي راح تقسموها وتنحيو هداك لاماش هاديك، يعني هذاك الخيط اللي شعل راح تحتفظوا به باش تستعملوه يعني للشموع تاعكم. فوالا دونك قطعوا الشموع تاعكم الى قطع صغيره هكذاك باش تذوب لكم بسرعه. دونك بالنسبه للتذويب لازم تستعملوا حمام مائي، ما تذوبوش الشموع مباشره على النار. دونك ديروا انا عندي كسرونه يعني مخليتها هذه غير للشموع، فوالا كي نخدم فيها الشموع. دونك حطوا الشموع تاعكم في حمام مائي وخليوها تذوب. دونك هنا ماش حنستعمل ملون، هنا الملون تاعي راح يكون طبيعي كما قلت لكم، راح نكهها شوفوا بالقرنفل والقهوه في هاد الرحيوه هذه تاع زمان تاع ماني. فوالا دونك رحيت وخرجت يعني باش تكون المعطرات صح طبيعيه، يعني ما حبيتش نستعمل، انا ما نشريش هذيك القهوه اللي تجي معلبه، يعني حتى ديك القهوه ماشي طبيعيه 100%. فوالا انا القهوه تاعي نرحيها كيما كنت تشوفوا، يعني بعد ما كملت الشموع تاعي رحت درت قهوه منكهه هكذايا بالنجمه الارض بالقرفه كذلك وشربتها فوالا بقهوه طبيعيه رحيتها. رحاها لي وليدي في الحقيقه حب يرحي يعني هذيك العمليه، جات هو كأنه راهو يلعب، قلت له أيا دير شوية رياضة ليديك فوالا. دونك نكحت كيما راكم تشوفوا بالقهوة اللي رحيتها بلي غران دو كافي. هنا لاماش تاعكم شوفوا مليح باش تحكم لكم، باسكو هادوك اللي يتباعوا فيهم هذيك واحد لا بانسيت تجي لتحت، نتوما ديروا ترومبون هكذايا شدوه في لاماش هذيك عقدوه من تحت وجيبوه من الساك باش يحكم لكم المنتصف هكذا. تاكدوا بلي الشمعة تاعكم لاماش تاعها راح تكون في الوسط تماما. اذا هذه الكاس اللي كنت تشوفي كانت فيه شمعة يعني هداوها لي، انا ما نشريش الشموع استرجعتها. كاين وين نسترجع كؤوس يعني تاع الأقارب كلش يعطوها لي نوظفها في ورشات كيما هادي. فوالا ديروا دوك لي غران دو كافي تاعكم، ديروا لاتوال دانيس، القرفة كيما تحبوا تنكوها، راح تكون بنكهة القهوة، يعني راح تشموا كي تكون الشمعة قدامكم الروائح اللي تشموها صدقوني تشموا ريحة القرنفل، ريحة القرفة، ريحة
فوالا هنا استعملت ملون. هنا راح نخدم لي فوندون هادوك الفواحات يعني تاع الملابس كذلك. وعلاش تشروها؟ شوفوا كل حاجة سهلة في المنزل. ذوبت لو ميم برينسيپ يعني نفس المبدأ، فقط هنا لونت بالالوان الشمعيه تاعي البني يعني باش يكون عندها لون بني. ودرت القهوه، درت القرنفل، درت لاتوال دانيس يعني نجمة الارض. دونك هنايا منكهات طبيعيه تقدروا تنكوها بالزست يعني تاع القشور تاع الليمون تكون جافه تاع انا يعني انا في الفصل تاع الحمضيات لي زاغروم. التشينا كذلك البرتقال القشور تاعو. هنا عندي هاد لاباي اللي حنتقب بيها. دونك ديروها بعد ما تجمد شويه الشموع، ديروا في الطرف ثقب وتجبدوا يعني بفمكم، سحبوا يعني باش يخرج لكم هذاك الجزء، تنحيوها شاك فوا وتكملوا العمليه. قلت لكم بالنعناع بالرند كذلك، يعني بالرند تجي رائعه رائعه. جربوا خاصه تاع الرند يعني جربوها. ديروا البودره تاع الرند وديروا الاوراق تاع الرند لداخل في الشمع تاعكم. والنوع الثاني راح نستعمل الازهار تاعي. شوفوا كي تسقط نجففها يعني ونخبيها باش نستعملها في ورشات كيما هذه. راح نستعمل هذا الملون الشمعي باللون الوردي، وراح نكهها بالزيت تاع لا لافونت يعني الخزامه. اللون تاعها رائع صدقوني. كي كنت يعني ندير فيها كانت تخرج منها رائحه. فوالا الزيت راح ديروه اور فو يعني ما ديروش هو الشمع تاعكم يذوب. بعد ما يذوب الشمع تاعكم كامل راح تحطوه وراح تضيفوا له يعني قطرات لاباس بها من الزيت تاع الخزامه ولا اي زيت يعني نتوما تفضلوه ولا يكون متوفر عندكم. جبت هنايا البلاره. شوفوا هذه باش تشوفوا كيفاش تقدموها هديه وتغلقوها. بلاره مسترجعه تاع سلوله. فوالا نفس المبدأ. شوفوا هنا كي ما تكونش بالمساك يعني هذاك الماسك الخشبي كيفاش تكون في الجانب، كي نديرها الماسك تحكم في الوسط يعني مع داك الماسك الحديدي اللي هو في الاسفل. ديروا لي بيتال تاعكم تاع لي غوز هنايا اللي تفضلوها اللي تكون عندكم، ولا ما عندكمش تقدروا تشروها يعني متوفره عند العطار، وتعمروا البوكال تاعكم. فوالا هنا الالوان عبالكم حتى الشموع عندها طاقه ايجابيه يعني تسحب الطاقه السلبيه. حتى الالوان تاع الشموع يعني كل لون عنده معنى. الابيض الوردي الاحمر الاصفر يعني خاصه احنا الالوان يعني حتى في القران تاعنا يعني مذكوره الالوان. بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين يعني حتى تشوفوا اللون الأصفر، اللون الأبيض تاع الطهارة والعفة يعني والنقاء. فوالا دونك عندها تأثير كبير في المنزل تاعنا كما قلت لكم للتخليص من الطاقات السلبيه. هنا راح شوفوا الشمع تاعي انا نحطهم في لو شاندولي هادو تاع جوزتي ربي يرحمها يعني ويجعل مثواها الجنه يعني هذا ارث. شوفوا عاود شلتهم بالنحاس، هما تاع النحاس تاع الصح باش عاود رجعت لهم هذيك لابغيونس. فوالا عاود شللتهم. ودوكا كنت تشوفوا راني نزين في الشمعة تاعي يعني سي بازيك. جبت هذاك الجليتر جلو هذاك لاصق يعني ويلمع في نفس الوقت. درتو كامل يعني الشمعة تاعي كامل بالبانسو تاعي، وزدت زينتها من الفوق بلي بايات هادوك في الدوغ يعني متوفرين سواء عند بائع الدروغيست ولا عند هادوك اللي يبيعوا ادوات الحلويات يعني متوفره هاد لي بايات. فوالا وديروا الشمعة تاعكم. يعني هناك عدة طرق نعطيكم هاد الطريقة يعني البسيطة كامل باش يكونوا اسورتي مع الشوندولي يعني في الدوغي، ومثلا يكونوا في الدوغي وينشفوا تمتم. دونك الشمعات تاعي في زوج درت لهم بهذه الطريقة. يعني هي افكار مختلفة كل واحد يعني يدير كيما الفكرة اللي تخرج عليه. قلت لكم والشمع الحقيقي هو الهدايا تاع الشمع تاع النحل لا صيغ دابي غالية يعني علاش الناس كامل ما يستعملوهاش. سينو الشمعة راح تخرج لكم واحد 1500 دينار كي تشروها. وحنا الشمعة كنت تشوفوا راهم 20,000 يعني 200 دينار 30 300 دينار. فوالا دونك بعد ما نشفولي شوفوا راح نديمو ليهم. درتهم هنا في لي مول هادو تاع لي زيسكيمو. فوالا من بعد تنظفوهم عادي يعني المول تاعكم ولا اي مول اخر يكون عندكم. فوالا لي غوبلي تاني تقدروا ديروا فيهم. ومن بعد راح نحكمهم يعني فقط باش يتعلقوا بهذا الخيط تاع الخيش. خاصة إلا كان مشروع يعني تقدروا تزيدوا تغلفوهم في غلاف يعني كاينين هذوك لي بتي ساك تاع اون بابي إلا حبيتوا ديروا حاجة شابة ولا في البلاستيك الشفاف كذلك. فوالا تغلفوهم يكون مشروع جد ناجح يعني من المنزل ولا كما قلت لكم هدايا يعني تهديوها لأحبابكم. فوالا في المناسبات وعلى تروحوا تخسروا تشرو هذاك الشمع راهو رخيص
ذوبوه يعني ونكهوه وديروا له الأذواق اللي أنتم تفضلوها. فوالا دونك هاي ليك راح نقص لهم في لاماج تاعهم باسكو طويلة بزاف. وقلت لكم صدقوني كي شعلتهم يعني الرائحة اللي انتشرت بدات هذيك حبوب القهوة تتحرق، وبدات هذيك نجمة الأرض كذلك تحترق. عبالكم هادو أصلا حنا زمان نبخروا هاد المواد الطبيعية اللي تسحب هذيك الطاقات الهوائية اللي تكون في المنزل. فقط حلوا الشبابيك كي تكونوا يتحرقوا هاد المواد الطبيعية. فوالا دونك وهذه هي الشمعة الحقيقية اللي استعملت فيها لا سيغ دابي، شمع النحل. شوفوا تاني تنكهتها بالقهوة يعني كذلك مدت نتيجة جميلة كيما راكم تشوفوا. فوالا زينوها، زينوا العلب لا كنتو حتقدموهم هدايا بالرافية اللي صبغناها الخطرة اللي فاتت، والرافية الطبيعية بالخيط تاع الخيش ورود بالقرفة وحبوب القهوة يعني كتذكير. دونك هادي كيما دايما نقول لكم لي سيليبغو كو ا فوتر ايماجيناسيون، خليو الخيال تاعكم يكون واسع. وكاين طريقة واحدة أخرى تاني تاع يعني طريقة تقديم الشموع. هادوك الشموع اللي تكون الفلوت يعني تكون تسبح في فوق الماء، يعني ديروا ان بوكال ولا إناء زجاجي حطوا فيه الحجر من تحت، ديروا الماء وحطوا هذيك الشموع تاعكم يعني خليوها تسبح وشعلوها. دونك راح تمد لكم توازن لأنه فيها طاقة الماء وفيها طاقة الحرارة، يعني الماء والحرارة وحدهم متعاكسين. دونك لازم نزيدوا الأحجار اللي تمثلنا طاقة الأرض، هكا راح يكون توازن يعني ماء و النار يعني تمثل مصدر الحرارة والأحجار. فوالا وعطيت لكم كذلك أفكار باش تقدموا الشموع تاعكم كهدايا ولا كمشروع. فوالا عدة أفكار يعني شفتوها معايا اليوم. نتوما يعني تقدروا تخيروا الفكرة اللي عجبتكم. هاي ليك تاع اللي قلت لكم عليها وعلى تاع الأحجار. تقدروا ديروها في كؤوس صغيرة، كؤوس هذيك تاع الزجاج راهي متوفرة تنباع، ولا استرجعوا أي كؤوس قديمة تكون عندكم. فوالا دونك كانت هذه هي الفكرة تاع اليوم، نتمنى إن شاء الله تكون عجبتكم. وبقوا دائما أوفياء، نتلاقاو إن شاء الله في فيديو آخر. مع السلامة.